أنا أبحث عن روح تشبهني وتفهمني من دون شرح. أبحث عن امرأة صادقة ما تعرف تمثل ولا تلبس أقنعة، تشبه الأمان لما يغيب. في أبيها أنثى، لكن مش أنثى شكل، أنثى فكر، إحساس، نضج، روح، تعرف متى تسكت ومتى تحتوي ومتى تترك الكلام اللي يبرد القلب. أبيها ترد وتتحاور معاي بدون ما تستفز. وأنثى أنوثتها تريح بعد أنوثتها ما تضايق، وعقلها يخلي الحب معاها والحياة معاها رحلة وعي، مش ساحة معركة نختلف. أبحث عن قلب نقي ما يعرف المصلحة، عن نية طيبة ما تعرف الخداع، عن أنثى يكون حضورها راحة مش اختبار لصبري. هذه المرأة اللي أبحث عنها صعبة.